الاهلي بيفوز على يانج افريكانز 2-0 مع اداء شفته قبل كده في كاس الرابطه مع اللعيبه الغير اساسيه. النهارده الشوط الاول ما تشوفش اي لاعب في مستواه النهائي، لا في لاعب سوبر تحس ان هو قادر يقف على الكره، مفيش تسديد على المرمى، مفيش عرضيه، مفيش مراوغه صحيحه. اول كوره كانت صحيحه كانت عرضيه هاني لتريزيجيه اللي قدر يسجل هدف جميل جدا. الشوط الثاني نفس الاداء نفس السيناريو، مفيش اي لاعب فايق، مفيش لاعب في مستواه، عندنا مشاكل كتير جدا. زي ما قلت شفت الاداء ده مع لعيبه في كاس الرابطه وقلت ان انا بلعب بالبدلاء. النهارده نفس الاداء، اللي فرق شويه الخبرات سواء عند تريزيجيه سواء عند باص امام عاشور سواء عند العرضيه بتاعت محمد هاني، دول اللي فرقوا في اداء الاهلي. قدر الاهلي النهارده يكسب 2-0 ويوصل للنقطه رقم 7. هنقابل مباراه صعبه جدا، او هنقابل الفريق ده في مباراه صعبه جدا على ملعبه. عندنا ماتش صعب جدا مع وادي دجله يوم 27. وادي دجله فريق منظم، فريق بيلعب كوره، فريق هيتعبك، لازم يكون ادائنا احسن من كده. احنا راجعين من ايقاف او من فتره كبيره جدا اللعيبه مش موجوده مع المدرب، لكن ما يمنعش ان احنا نشوف الاهلي افضل من كده، عنده سرعه، عنده قرار في الملعب، اللاعب عنده تسديدات، عندنا عرضيات، مهاره، مفيش اي حاجه من دي كانت موجوده النهارده. اداء رغم المكسب، مكسب يحسب ليستروب او يحسب لمحمد هاني مع تريزيجيه مع امام عاشور، لكن الاداء ما كانش افضل حاجه. اتمنى ان احنا نحسن ادائنا افضل من كده الفتره الجايه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.